نسوي له هيك. شوفوا لي الجمال، شوفوا لي الجمال القوزي. نقول بسم الله. لكم اليوم مطبق او قوزي، شو تسمونه، ظهر خروف. نعم، كبسه، سميها ما شئت. شوفوا لي هذا ظهر خروف كامل، طبعا على التمن بالشعريه والحشوه البصل المكرمل. وخلونا نبدا، لان صراحه الروائح لا تقاوم. اوبو، شنو؟ شوفوا لي الشحمه فوق يا ناس. لا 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 لا، او اسمع الصوت، اسمع الصوت الفوق، حار صراحه. هوبو لو السول، لو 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 لو، الجلده الفوق. اوبو، اوه الشحمة التاريخية. وخلونا نبدي ونشوف استواءه رهيب. يلا، اذا الضوء عالي وما طلعت التفاصيل، النزلة لكم مو مشكلة. يلا بسم الله. شو اسولف لكم؟ هذا شنو الجلد الفوق؟ هذا شنو الجلد الفوق؟ شوفوا لي مقرمش. لا لا لا. لا حد يسألني شنو الطعم. طعم خيالي يا ابطال. بس بعده حار صراحة. يلا شوفوا لي كمية الدسومة والشحوم الرهيبة. وهاي المنطقة الفوق. المفضلة عندي صراحة المنطقة الفوق، جلدة بالشحم. هاي تسويها سندويشة، تسويها سندويشة رز. okay يلا. تتبيلة تاريخية، اسكت وخليها تتبيلة أشبه بالخيال يا ناس. وهذا اللحم، هاي منطقة اللحم هنا. okay نشيل هنا اكو صراحة ظهر عملاق وثقيل ثقيل. ابوي ايش ثقيل، شوفوا لي ايش ثقيل هاي اللحمة. يعني صراحة حار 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 حار. ابوه هسه هسه صح حار حار. لازم اخليه شوي يبرد، لازم اخليه شوي يبرد. بس صراحة الطعم ما ينطيك مجال تنتظر. وهاي التشريب مالته، شوفوا لي اياها، شوفوا لي التتبيله مالته، كل المكونات بيها، ورق غار، لومي بصره، ما ادري شنو، دارسين، الامور طيبه. كميه رهيبه صراحه. عندنا هنا طرشي شوي مبرد بيه، هذا طرشي عنبه. وتباسكو حاره. نبلش بالتباسكو لو بعد وقت يا ناس. وروبو اكو، خلوها هسه التباسكو شويه. اللوم اللوم الليمون الليمون، شنو انت يا ليمون؟ واو حكاكه.